السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ دايرين مع الصهد؟ سمحوا لي غبرت عليكم، ولكن راه كانت عندي الحمد لله، المهم كانت عندي القناة ديالي في المراجعة وقبلوها لي الحمد لله. ونتمنى لي باقي ما دفعتش دفعتها هي ان شاء الله ويقبلوها ليها. انا خوتي راه 4 سنين، ولكن انا رخيت عليها. جيت لهم بغيت نشارك معكم الطريقة ديال المسمن، راني فايت مني ليها في اليوتيوب، ولكن واحد من العائلة قال لي عاودي لوحي لنا غير الطريقة ديال العجينة. وكي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كاين شي صيف، كاين شي بحر، كاين شي، المهم والله الا راه عرفتي راه من قبل العيد ما بقيتش حتى شي حاجة ضروري، حيتاش كتعطل شوية وكان عندي فيها شي لعيبات خاصهم يتقادوا، داكشي علاش غبرت. غير هاد الطريقة ديال غير المسمن اللي كيكون معمر، ها كنسربو ونطويو العجينة، كنديرو فيها شوية الملحة ومعلقة صغيرة ديال الخميره تاع الخبز، والحشوه راه بنادم اي حاجة كيديرها، حتىش كنطويوها كنعاودو نسالي نوريكم الطريقة كيفاش نعمرهم ان شاء الله. كاين الصهد بزاف ان شاء الله، حنايا راه ضروري نمشيو للوالديه ان شاء الله، داك هو البحر ديالنا حنايا، بانيه تماك ضروري كنمشيو تما ان شاء الله. نشوف شهر 8 باذن الله ولا دات شي حاجة راه معاكم. يلا تكون باينة ليكم. صافي كطويو هكا، تعاودو الطويبه تاني بحال هكا، وكدايره هنايا الزبدة، ها هي الزبدة والزيت ذوبوهم. هذا المعمر ديال الزيتون راه كنت تبارك الله كتعرفوا، غير راه كاينين شي مبتدئات، كاينين شي عروسات تزوجوا، كاين شي يلاه بغا يتعلموا صافي، شي كيتعلم من شي، كنا راه حنا باقي كنتعلموا، اللي معلمش شي حاجة كيتعلم ليها كيوري الاخر وغادي. اخوتي هادشي ما كاين، ما كل واحد ما شاء الله عارفين تبارك الله، مغربيات حادقات. صافي وكنبقى نحط تنكمل هاد الكمية، مازال باقي عندي شوية العجينة. هكاك مشاركة معكم شي فيديوهات تاع العيد وشي، ولكن تمسحوا ليا اصلا ما حطيتهمش، اصلا عيدنا حنا في الوالدية، عيدنا تما وجينا، ودابا ان شاء الله في اخر الشهر باذن الله غنعاودو نرجعو على الله ان شاء الله، ندوزو شهر 8 كله تما في الوالدية. الوالدية كما قلت لكم راه قايله فيت الفيديو كنركب لها ب5 دراهم، ولكن السوق ديال دكان الوالدية كنتسوقوا، ولكن حنا راه واخا بكره عبده، ولكن جينا قريبين للوالديه، محسوبين على لاكارت داكشي محسوب على اسف، ولكن حنا الوالدية هي اللي كنتشدو منها وصافي، هي قريبه لينا بزاف. بنتي انا ولدتها تما في الوالدية، بنتي هي الكبيرة ولدتها تما في الوالدية، ولدتها في السبيطار تاع الوالدية. كتجي زوين، كيجي زوين هاد راه كتعجنوه صافي ديروه في الميكا وتخليوه، ما كدلكوه حتى شي حاجة، راه كيجي بحال غتشوفوا كيجي بحال كرواص. فات ملي دايرة بغيتي بنات خالتي واحد من العائلة قالوا لي عاودي وحينا في اليوتيوب العجينة، كلاو عندي هاد الايام. قلت علاش اللي دايرة اليوم نتفكر، قلت شحال هي انا ما لحت شي حاجة نشارك معاكم. المسمنات معمرين غنديرو، انا دايرهم ان شاء الله في الغدا. كتحيري اش كدير، دايرهم فيه الغدا وندير معاهم العصير. هما اصلا هاد الايام درت لهم بيتزا طلبوني عليها. صافي الحشوه راه اي حشوه راه دايراها، انا كندير فيها خيزو محكوك. الاول كندير واحد البصله، واحد الطرف ديال الشو، كاين اللي كيقول ليه مكور، كاين اللي كيقول ليه الشو، كله واش كيقول ليه. هذا كندير نشدو نقطعو هي والبصله هما الاولين، كنلوحهم غير هما هما والبزار. صافي البزار وشوية الملحة، صافي هما وشوية البزار والملحه هما كنخليهم حتى كي يهبطوا مزيان. اللي كنزيد عليهم خيزو محكوك والكرع courgette محكوكه. صافي وكندير غير شوية التحميره وخرقوم عرق والقزبر يابس. صافي هادشي اللي كندير، والفلفله مقطعه حارة ولا الهريسه ولا شوفوا نتوما. وفي الاخر ندير الفرماج، وكندير واحد جوج معالق ديال la moutarde، كيعطي واحد النسمه زوينة ديال la moutarde. بغيتو تضيفوه ما تضيفوش، بغيتو نتوما على حساب. قلت لكم الحشوه انا ما شاركتش معكم، فايت مني شاركها، ولكن هذه الحشوه ديال دابا زدت غير جوج معالق ديال la moutarde، ما درتش لا سكنجبير لا والو، غير شوية التحميره خرقو هذا خرقو معاك صافي، والبزار مطحون يا ربي، عفوا هذا قزبر يابس مطحون. صافي وحكا وقطعت الفلفله فيها حمراء وخضراء. صافي تجي واعرة بالخضره، وكديري فيها vermicelle ديال الروز. الصهد كاين الصهد شي بلايص فيهم حرارة بزاف. ايوا هادشي ما كاين وقت البحر دابا. مرات تعيط ليا ما كيتفرج ليه بوحدو، نخافوه يمشي للشرجل. المهم انا غنكمل هاد الكمية وغنرجع معكم ان شاء الله باش ما نبقاش نطول عليكم الفيديو. نكملهم كلهم في الطي ونرجع معكم في العمار. انتو خوتي انا غنبدا نعمر دابا. هانتوما الحشوه راه فيها الفرماج، فدرت فيها الفرماج ديال البيتزا ودرت فيها الفرماج مثل نتوما على حسب كل واحد على حسب المكونات اللي عنده، على حسب جهدو، ماشي يشد الانسان يكلف على راسو ولا شي حاجة. نحيدو هنا يلا، كنتمنى تكون تبان لكم. هي مع غنعاود نقرص بيها تعمر لي نديرها بالمعلقه. صافي شي حاجة الا تكون دير باليد راه دار باليد ولا ما دار باليد. هي شنو كتشدو عندنا بحال هكا، وهادي هكا، وهادي حتى هما، هادي هكا، وهادي هكا. خليكم معايا. كديروا فيها الزيتونه صافي، وكتهزوها ديروها في اللاطه. فيها واحدة اخرى دابا في هاد الكراسة كتقرصو غير شوية ماشي بزاف، حتى كتورقوها بحال الاول. نعاود لكم واحد الثالثة. شفتوا بحال صافي. العجينة راني عاجناها بالفورص، نتوما بغيتو ديروا فيها الحرج ديروه، انا ما كانش عندي ودرتو بوحدو. بقى لكم هاد الجنيبات هكا كتسدوهم اصلا كتجي بحال الوردية. كما قلت لكم وعاود كنقولها لكم ثاني، ملي كتقرصوا ما كتقرصوش مزيان، ها هكا صافي فقط. المهم انا غنحاول نكمل هاد الكمية ونرجع معاكم. هانتوما انا كملت هاد اللاطه ما كتدخلك معايا، ها هي غندخلها دابا للفران. هذه مع العجينة كتبقى ليا اللي درتها هنايا، غنعاود نصايبها ونرجع معكم ان شاء الله ملي يطيبوا. انا راه ما كندهنهمش، رشيت عليهم غير شوية الزيت والزبده صافي. اللي بغى يدهنهم بالبيض يدهنهم، انا ما كيبغيهمش ليا وحتى انا ما كنبغيهمش بالبيض. واللي بغى يرققهم يزيد يرققهم فيه بحال هكا مطويين، يعاود يزيد يرققهم بحال هكا. هاد المطويين يعاود يزيد يرققهم باش ما يجوج غلاض يرققهم، حيت انايا مع دوزتي ما عنديش الفم وداكشي، وكنخليهم هكا باش يبقاو رطبين، كيبقاو غلاض شوية هكا كيتنفخوا مع الخميره. ها هي اللاطه الاخرى على الشكل النهائي ان شاء الله، وانا معاكم. ودرت هذه حتى هي غنديرها في الفران. ها انتم خوتي، ها انتم مايا، ها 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 راه مقرملين. ها انتم كتشوفوا مقرملين، ما درت ليهم لا بيض لا والو. ها انتم والله ما شاء الله. شوف مازال باقا ليا لاطه في الفران. ها انتم ها باقيين سخون. المهم ها انتم راه خرجت لي كمية كبيرة، ها واحد كاس تاع العصير بارد. المهم ها انتم شتي كيجيو ما شاء الله زوينين. ها انتم مقرملين وجاو الغلاض هما هادوك، شتيو ها انتم الغلاض ديالهم هما هادوك. المهم نتلاقاو فيديو جديد، وشكرا لكم البنات كاملين، الله يجازيكم بخير. كاع اللي دخلوا عندي كنقول لكم الله يجازيكم بخير، مردودة لكم ان شاء الله، والله يوفقنا ويوفقكم يا ربي. شكرا لكم بزاف، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، مع السلامة. اللي شهيتها تجي عندي مرحبا بها، صايبوا ليها، ولدت وحم تسمح لينا.